السلام عليكم. فيديو جديد وتلخيص جديد. فيلمنا النهاردة مختلف، جريمة قتل بتحصل في قصر الباشا، وكاتب عن الجريمة هيبقى السبب إن هو يكتشف القصة كلها. خلينا في البداية نصلي على النبي، ولا تنساش تعمل لايك على الفيديو لأنه بيفرق معايا جدا. ويلا بينا. بدايتنا مع علي، كاتب ومحلل محترف لجرائم قتل غامضة من وحي خياله. أما ده فيبقى مستر فؤاد صاحب علي وواحد من المعجبين بحكاياته، وده لأن علي من زمان جدا وهو بيروح القصر بتاعه وبيكتب رواياته هناك. المهم إن مستر فؤاد كان بيقول له من الظاهر كده إني مش هلحق أقرأ رواياتك الجديدة بتاعت السنة دي، لأن كلام الدكاترة عن الأورام اللي عندي كلام ما يطمنش. بس تعرف أنا مش قلقان من الموت ولا خايف منه. أنا الحاجة الوحيدة اللي خايف منها هم عيالي، خايف من اللي يعملوه ببعض بسبب الورث. وسبحان الله، كأنه كان حاسس إنه يقابل وجه كريم، وتوفى بعد آخر مقابلة مع علي. ومن خلال كلام عم عبده مع بطلنا قال له إن فؤاد باشا كان محتاج يقابلك من فترة كبيرة، بس أنت اللي كنت مختفي. لكن أكيد هو مبسوط دلوقتي لأنك حضرت الدفنة بتاعته. وراح مطلع جواب واداهوله، وقال له إن قبل وفاته بكام يوم ساب الظرف ده معايا وطلب مني أديهولك. فاسمع كده إيه اللي مكتوب في الجواب بالظبط. عزيزي علي، عند وصول الظرف ده بين ايدك معناه اني خلاص مبقتش موجود، وكنت اتمنى اننا نتقابل ولو مقابلة اخيرة علشان اقدر اودعك. وصيتي ليك كالتالي، ونقف هنا شوية وقبل ما نسمع وصيته هنروح لقصر الباشا، واللي يبقى هو قصر مستر فؤاد. وهناك بنتعرف على اول واحد من عيال فؤاد اسمه عزيز. صاحبنا كان واقف بيتخانق مع عبده بسبب علي، فقال له يا عزيز بيه، علي قاعد في القصر بناء على وصية فؤاد باشا الله يرحمه، والأوضة اللي هو قاعد فيها ديت بتاعته من أيام ما كان بيجي ويقعد مع فؤاد باشا، وعلشان كده فهو ما بيحبش يغيرها. فعزيز اتعصب عليه وقال له استاذ علي بتاعك دوت ملقاش غير الاوضه بتاعتي ويقعد فيها. وقتها عبده زهق من اسئلته الكتيره وعرفه انه بينفذ الوصيه مش اكتر، وبعدين سابه ومشي. المعلومه هنا بقى ان عبده كان بيرد على عزيز بطريقه مش لطيفه، وزي ما تقول كده ان هو مش بيطيقه. في النهايه عزيز قعد في اوضه غير بتاعته، وعلي قعد في الاوضه بتاعته. في اوضه علي بنتعرف على ناهد، واحده من اللي بيشتغلوا جوه القصر. ناهد كانت معاها روايه من بتوع علي، كانت عايزاه يوقع لها عليها، ودي كانت اول مقابله بينهم هما الاتنين. ويا دوب ناهد خرجت من هنا ونادية دخلت من هنا، ودي تبقى بنت فؤاد. الفكره انها كانت رايحه لعلي علشان تشد معاه في الكلام بسبب الوصيه. ومن هنا بنكتشف حاجه جديده بخصوص الورثه، واتضح ان فؤاد حط عم عبده في الوصيه. طب السؤال هنا ايه علاقه علي بالكلام دوت؟ الاجابه ببساطه ان هي معتقده ان هو اقنع باباها بالكلام دوت، وان هو اللي خلاه يحطه في الوصيه. فقال لها انا ما كنتش اعرف ان هو هيفكر يعمل كده بجد، لانه كان مجرد كلام مش اكتر. راحت قايله له علشان انت ما بتفكرش في اللي بتقوله، انت مش متخيل عزيز ممكن يعمل ايه علشان يكوش على القصر، هيشوط اي حد ممكن يقف في وشه. فرد عليها وعرفها ان عبده مستحيل يسيبه ينفذ اللي في دماغه الا في حاله واحده، وهي انك توافقي انت كمان تبيع القصر. ساعتها بس محدش هيقدر يمنعه. لكن اللي اعرفه انك بتحب القصر. فقطعت كلامه وقالت له انا كنت بحب القصر ايام ما كان ليا فيه ذكريات حلوه. المعلومه هنا ان ذكرياتها الحلوه كانت مع علي، ومن الواضح كده إنها كانت بتحبه وكانت على أمل إنه يتغير علشانها. وده لأنه من وجهة نظرها شخص أناني ما بيفكرش غير في نفسه. وفكرة إنه كان قريب من باباها فده كان علشان مصلحته وعشان يخلص رواياته. فقال لها إن الزمن ما بيغيرش الناس، هو يا دوب بيكشف كل واحد على حقيقته. كل ده بيحصل مع اللي بيتقال بين التلاتة اللي قدامك دول، عزيز واخوه رستم ونجيب جوز اختهم. والحوار اللي داير بينهم ان نجيب بدأ كلامه وقال لهم ان في مستثمر في انجلترا عرض عليه 200 مليون دولار مقابل انه يشتري القصر والارض والجزيره. واعتقد يعني ان العرض دوت احسن من ان القصر يدخل تحت جناح الاوتيلات بتاعتك وتحاول تجدده وتصرف عليه دم قلبك وما تلاقيش نتيجه في النهايه. اه، عصفور في اليد احسن من 10 على الشجره. عزيز كان عنده رد مختلف تماما يسكته بيه، اللي هو انا اقدر اكسب من القصر 200 مليون وهو تحت جناحي. بعدها بنسمع راي رستم، قال له افهم من كلامك دوت انك ناوي تدي كل واحد فينا نصيبه وتستفرد بالقصر كله لوحدك، صح؟ عزيز بص له كده وسأله معاك فلوس تشتري نصيبي ونصيب نادية؟ فراح قال له حلو، سكوتك ده بقى معناه ان انت اللي محتاج فلوس، فيا ريت ما تحاولش تشغل دماغك عليا. ومن الظاهر كده ان التلاتة دول داخلين على طمع، وكل واحد فيهم بيحاول بطريقته الخاصة ان هو يستولى على القصر. في زاوية تانية بنشوف عم عبده وبيحاول يهدي ناهد بعد ما لقاها منهارة بسبب فلوسها اللي اتسرقت. فقال لها اطمني، احنا جمعنا كل الخدم اللي في القصر وسعيد بس اللي ما كانش موجود، وهم دلوقتي بيحاولوا يوصلوا له ويرجعوا لك الفلوس بتاعتك. ما تقلقيش انا هاخد لك حقك منه. وبعد ما خلص كلامه معاها راح لعلي واداله الهدية اللي فؤاد كان سايبها له، وكانت عبارة عن بوكس شطرنج. الغريبة إن علي رفض الهدية وقال له أنا هلم حاجتي وأمشي من بكرة من القصر. وعلشان كده قال له أنا عارف إن أنت اللي اقترحت على فؤاد باشا يقسم الوصية على 4، وأنا وعدك إني أحافظ عليه وأرجعه أحسن من الأول. لكن اللي حصل من بعد الليلة دي اتشقلب كل حاجة، جريمة قتل محدش كان متوقعها. ناهد وهي بتنظف لقيت عم عبده قدامها ميت وحواليه آثار دم،
وهنا كانت الصدمة اللي هو ازاي وامتى حصل الكلام ده كله. وبسرعة بلغوا الشرطة وجم القصر علشان يبدأوا تحقيق. عم عبده كان في مقام أبو ناهد وكانت دايما بتقول له يا بابا، وعشان كده ما كانتش مصدقة اللي حصل. ساعتها الضابط كمال بدأ تحقيق مع أصحاب القصر، وأول واحد بدأ معاه هو عزيز، وسأله حضرتك كنت فين من الساعة 12 للساعة 1؟ قال له كنت في الأوضة بتاعتي. ومن بعده جه دور نادية اللي قالت له كنت في أوضتي أنا ونجيب. أما نجيب فقال له آخر مرة شفت فيها عم عبده كانت الساعة 4 لما فتحنا الوصية، وآخر واحد حقق معاه هو رستم. قال له أنا شفته في الجنينة كان بيتلفت حواليه يمين وشمال، وزي ما تقول كده إنه كان بيدور على حاجة معينة. وبعد ما الضابط خد أقوال كل واحد فيهم، راح لناهد وطلب منها تحاول تهدى وتفتكر ايه اللي شافته بالظبط. ونروح لعيال فؤاد اللي مقطعين بعض بسبب الورث. طبعا دلوقتي عم عبده مبقاش موجود والتركة هتتقسم على 3، وهو ده الكلام اللي عزيز قاله لاخواته، وزود عليه كمان ان كل المعلومات اللي يعرفوها عن عم عبده انه كان بيشتغل في القصر، لا متجوز ولا معاه عيال، وبالتالي فالاسم هتبقى عليهم هما ال3. ولحد النقطة ديت والكلام كان ماشي مظبوط. لكن عزيز قال لهم من ناحيتي انا عن نفسي مش هبيع نصيبي، انا هشتري منكم والقصر هيكون ملكي في اللحظة ديت. نادية قالت له إن لو باباها كان كاتب عم عبده في الوصية لأي سبب فده كان بس علشان يحمي القصر منك. فرد عليها عزيز وقال لها مين قالك بقى الكلمتين دولت؟ صاحبك المجنون بتاع الروايات؟ طيب عامة كده أنا أخوكم الكبير وأنا الوحيد اللي هقدر أدير المكان بعد السمعة الزفت اللي طلعت عليه. رستم قال له معنى كلامك إن محدش ليه مصلحة في جريمة القتل اللي حصلت غيرك. في الوقت ده الاتنين مسكوا في خناق بعض وكل واحد فيهم بيصيح للتاني. نجيب اتدخل وحاول يبعدهم عن بعض. وفي الوقت دوت المحامي راح لهم وصدمهم بالخبر الجديد، الخبر اللي بيقول إن هما مش هيقدروا يقسموا الورث على 3، وده لأن تحريات المباحث اكتشفوا إن في دفتر توفير باسم شيرين عبد الله زين، وعبد الله زين هو نفسه عم عبده، وبالتالي فبنته هتورث معاهم زي ما الورق بيقول، ومفيش أي تغيرات هتحصل. وفي عز كل اللي بيحصل دوت الضابط كمان راح لعلي وبدأ يتكلم معاه ويسأله عن شكل علاقته سواء كانت مع عم عبده أو فؤاد باشا. واللي خلاه يروح لعلي هو بوكس الشطرنج اللي لقاه في أوضة عم عبده ومعاه الجواب بتاع فؤاد. وقبل ما نكمل الحوار دوت نروح لعزيز، والمحامي قال له لو عايز تشتري القصر من اخواتك فانت لازم تكسب رضاهم وتخليهم في صفك، ساعتها بس كلمة تبقى كلمتك. فعزيز قال له احنا علشان نقدر نتصرف في القصر براحتنا والكلام يبقى بيني وبين اخواتي فاحنا لازم نلاقي شيرين، ومن دلوقتي لحد ما ينفذوا كلامهم هنرجع تاني عند علي والظابط كمال. بما ان علي كاتب روايات جرايم قتل زي ما احنا عارفين فده كان السبب الرئيسي اللي هيساعدهم علشان يحللوا كل حاجة حصلت زي ما كان بيحللها في رواياته. ففي البداية سأل كمال هل فرغتوا الكاميرات؟ احنا لقينا الهاردات مكسرة ومفيش تسجيلات. قال له طبعا ما عبده اتقتل ازاي؟ فعرفوا ان تم الاعتداء عليه بآلة حادة، وده اللي انهى حياته في اللحظة ديت. رجع بفلاش باك وخصوصا في مكتب فؤاد باشا، وهناك فؤاد كان محتفظ بخنجر وعمره ما حركه من مكانه. فعلي افتكر ان قبل اعلان الوصية الخنجر ما كانش موجود مكانه، وبالتالي فكمال استنتج من كلامه ان اللي سرق الخنجر هو اللي خلص على عم عبده. وبما ان كلها استنتاجات مش أكيدة فالظابط كمال طلب منه ما يمشيش من القصر لأنه هيحتاجه مرة تانية في التحريات. وتقدر تقول كده إن علي اللي طول عمره بيكتب الرواية وعارف نهايتها هيعيش جوه رواية جديدة لحد ما يوصل لنهايتها. الحاجة الوحيدة اللي علي كان مستغربها إن عم عبده مات في نفس اليوم اللي سعيد سرق فيه فلوس ناهد، وبناء عليه قرر يتفق مع أكتر واحدة اتوجعت بعد وفاة ناهد، لأن زي ما قلت لك إن عم عبده كان في مقام أبوها وهو اللي رباها، والاتنين بدأوا يفكروا سوا. علي قال لو افترضنا إن سعيد ملوش علاقة بجريمة القتل ويا دوب بس سرق الفلوس وهرب، فعم عبده خرج للجنينة يدور عليه لحد ما وصل للمغسلة، وهناك القاتل كان مستنيه وخلص عليه. يعني لو سعيد ما كانش سرق الفلوس عم عبده ما كانش هيروح لحد المغسلة والقاتل ما كانش هيستفرد بيه. طب هنا السؤال، علي عايز يوصل ليه بالظبط؟ ببساطة علي عايز يقول إن في علاقة مباشرة بين سعيد والقاتل الحقيقي أو يكون هو المجرم الحقيقي. فناهد عرفته إن سعيد ممكن يكون نصاب أو حرامي، لكن إن هو يقتل حد فده مستحيل، خصوصا إن عم عبده هو اللي جابه القصر وكان بيتصدر له في أي حاجة. قالت له أنا واثقة إن المجرم الحقيقي واحد من اللي طبعانين في القصر. فقال لها تفتكري ممكن يكون مين؟ قالت له أنا سمعت عزيز بيه وهو بيتكلم مع المحامي وبيقول له إن هم عايزين يوصلوا لشيرين بنت عم عبده. وقتها علي ضميره أنبه بزيادة لأن هو اللي اقترح على فؤاد يحط اسم عبده في الوصية، وفي النهاية اللي دفع الثمن هو عبده، ومش بعيد بنته هي كمان تتاخد في الرجلين وهي ملهاش أي ذنب. فاحنا لازم ناخد حق عم عبده ونمنعهم يأذوا بنته. راحت نهاد قايله له انا اقدر ادخل واخرج من الاوض بتاعتهم في اي وقت من غير ما يشكوا فيا. اي نعم هي حركات مش كويسه بس عيال فؤاد مي يستاهلوا لان هم جماعه مش تمام. وبالفعل بدأت بأوضة رستم ودورت في كل مكان فيها وما لقيتش حاجه. فبعدها راحت لعلي وبلغته فطلب منها تركز على أوضة عزيز.
أما أوضة نادية ونجيب فهو يتصرف بنفسه. في الوقت دوت علي بقى يتخيل فؤاد في كل ركن في أوضته وكأنه موجود معاه وبيحاول يساعده. فلما علي قعد لوحده اتهيأله إن فؤاد قاعد قدامه وبيقول له: علشان توصل للقاتل فأنت لازم تلاقي سلاح الجريمة وتعرف الدافع اللي خلاه يعمل كده، وبما إن السلاح مش لاقيينه والدافع عارفينه فأنت لازم تسأل نفسك شوية أسئلة. أول سؤال: إزاي سلاح الجريمة وصل لإيد المجرم؟ اتنين: ازاي القاتل قدر يوصل لعم عبده وهو في أوضة الخدم؟ السؤال التالت والأهم: ازاي قدر يدخل ويطلع من غير ما حد يحس بيه ولا يشوفه؟ وكلامه دوت خلى علي يرجع مرة تانية للجواب اللي فؤاد كتبه له ويركز في الكلام اللي هو مكتوب فيه، وهو بيقول له: أنا دايما هكون معاك وهكون بداية الطريق اللي هيوصلك لنهاية الرواية. وبعدها على طول علي بدأ يبص على زاوية الأوضة ويدور على أي حاجة ممكن يكون شكلها الخارجي طبيعي جدا بس من جواها شايلة خبايا وأسرار، لحد ما وصل لسرداب جوه الدولاب بتاعه، حاجة كده زي نفق يطلعه على الجنينة. تاني يوم قرر يحكي الناهد على النفق دوت. فقالت له: أنا كنت ماشية في المكان ده امبارح بالليل وحسيت بحركة غريبة في المكان. راح قال لها: طيب احنا كده هنبدأ ندور على النفق في أوضة عزيز ونعرف هل أوضته بتوصل للنفق ولا لأ. وعلشان يعملوا كده فكان مضطر يقعد معاه على الفطار ويحاول يأخره على قد ما يقدر عن الأوضة بتاعته بأي طريقة. أما ناهد فتستغل الفرصة وهتبدأ تدور فيها على أي مخارج أو مداخل، وعلشان توصل لحاجة زي ديت فكان لازم تلاقي شعار الباشا ومن خلاله هتقدر توصل للي بتدور عليه. وبالفعل لقيت الشعار فوق المراية واكتشفت إن المراية هي باب النفق اللي في أوضته، لكن النفق دوت ما كانش بيودي على الجنينة، ده كان نهايته كانت أوضة خدم. وبعد ما اكتشفت النفق دوت راحت لعلي وحكت له، بناء عليه قال لها: لو عزيز هو القاتل يبقى مشي ورا عم عبده وبعد ما خلص عليه رجع على أوضته من النفق. لكن نفس الكلام، كل دي مجرد استنتاجات ومفيش حاجة أكيدة، لأن هما لحد دلوقتي مش لاقيين سلاح الجريمة. وفي عز المدعكة دي كلها بتظهر معانا شخصية جديدة اللي هي شيرين، اللي هي المفروض تبقى بنت عم عبده وجاية القصر وهي ناوية تاخد حق باباها، بس حقه طبعا في الورث. وقتها عزيز واخواته والمحامي كانوا موجودين، ونيابة عن باقي الورثة فالمحامي بتاعهم اتكلم وقال لها: اللي حضرتك ما تعرفوش ان موضوع القصر تقريبا كده موضوع شبه منتهي، لان مدام نادية واستاذ نجيب اتفقوا ان هم يبيعوا نصيبهم لعزيز بيه. ولحد ما نتأكد من قرار استاذ رستم فانا هضم رأيك لرأي نادية واستاذ عزيز يشتري نصيبك، والحاجة الوحيدة اللي اقدر اقدمها لك دلوقتي هي اني اوفر لك اوضة تقدري ترتاحي فيها لحد ما ناخد قرار رسمي. بعدها حاجات كتيرة حصلت ما كانتش مفهومة. اولا كده من باب الصدفة فضة وقعت قدام اوضة شيرين خلتها تخرج من الأوضة علشان تعرف الصوت جاي منين. في نفس الوقت علي هو كمان راح للأوضة بتاعتها بعد ما سمع الصوت هناك، وهناك اتكلموا مع بعض شوية على شوية حاجات، أهمهم إنها قالت إنها كلمت باباها يوم الحادثة وتقريبا كان الساعة 12 ولقيت صوته مخضوض وخايف. حاولت تعرف منه ايه اللي حصل معاه، مرضيش يقول لها. ولما قررت اجي علشان اطمن بنفسي الوقت كان فات واللي حصل حصل. وقتها علي خد المعلومات اللي كان عايزها ومشي. واستكمالا للي حصل وما كانش مفهوم في نفس الوقت، نشوف ان الحكومة كانت مالية القصر علشان يقبضوا على شيرين. طب ازاي؟ فاللي حصل ان هم لقوا الخنجر اللي كان ضايع من مكتب فؤاد موجود في اوضة شيرين وكان عليه اثار دم، وبالتالي فهي قدام الحكومة متهمة في قتل عبده. لكن السؤال هنا ازاي ده حصل وهي اصلا لسه واصلة القصر بعد وفاته؟ وده معناه ان المجرم الحقيقي هو اللي حط الخنجر في اوضتها علشان يبعد عنه الشبهات. بس هل كده شيرين صادقة في كلامها اللي قالته لعلي بخصوص مكالمتها مع عبده؟ لأن قبل وقوع الجريمة بدقايق هو كان موجود في الأوضة مع علي، فإمتى دوت حصل؟ وإزاي كلمته لما ما كانش في وقت كبير بين خروجه من الأوضة عند علي ووقوع الجريمة؟ ومن هنا هنطلع بأهم معلومة، إن هي من الأكيد متفقة إن هي تكذب الكذبة ديت مع حد من الموجودين في القصر، وبالتحديد المجرم الحقيقي. وهو ده بالظبط اللي علي فكر فيه. وزي ما احنا عارفين كل ما بيوصل لمعلومة جديدة بيرجع للجواب ويركز في كلماته ويحل اللغز اللي فيه. والمرة دي حل اللغز كان في بوكس الشطرنج، الهدية اللي فؤاد سابها لعلي، واتضح إنه شال جواه فلاشة عليها تسجيل كاميرا هيضرب كل اللي فات. والتسجيل دوت كان ما بين فؤاد ورستم، ومن خلاله اتأكدنا إن رستم كان بيسرق الأنتيكات بتاعة القصر علشان يبيعها ويسدد ديونه. وعرفنا كمان إنه اتخانق مع باباه خناقة كبيرة لأنه كان عايز يحول القصر الملاهي. صحيح علي ما استفادش حاجة من التسجيل دوت غير إنه حط رستم أول واحد في قائمة المشكوك فيهم، إلا إنه خد قرار غريب، قرر إن هو يدخل أوضة شيرين ويدور فيها زي باقي الأوض، جايز يكون فيها أي نفق، وشكه طلع في محله، والنفق اللي فيها وصله للجنينة وشاف بعينيه صدمة كبيرة: رستم مخلص على سعيد. حاجة تلخبط،
لأن ما بين سعيد ورستم في حلقة مفقودة، والسؤال الأهم من كل دوت ليه ممكن رستم يقتل سعيد أصلا؟ علشان نعرف الإجابة فلازم إحنا كمان نعرف مين سعيد. المفاجأة بقى إن سعيد في الأصل اسمه شيرين ويبقى ابن عبده. الحكاية هما فيها إن عبده سبق وربنا كرمه بثلاث ولاد وماتوا كلهم، فقال إيه علشان يبعد عنه العين والحسد على ابنه الرابع راح مسميه شيرين، وبعدين جابوا القصر علشان يشتغل معاه بدل ما كان بيلف في الشوارع ويعمل مشاكل. فرستم استغله واستغل حبه للفلوس وجاب رجله للسرقة، وخلاه يدخل مكتب فؤاد بيه من خلال النفق ويسرق الخنجر. بس فؤاد بيه كان عامل حسابه وقرر يحط كاميرا في المكتب. اما سعيد فصمم ان هو ما يديش الخنجر لرستم غير لما يدفع له فلوس السرقه اللي ورطه فيها. بس لما عرف ان باباه هيورث في القصر قرر يهرب منه لحد ما يتصرف في الحاجات اللي سرقها. ومن سوء حظه عم عبده قفشه قبل ما يهرب وعرف انه سرق الخنجر، فقرر يخلص على ابوه علشان ما يفضحوش. وبعدين سلم الخنجر لرستم واحتفظ بيه علشان في حالة إن لو في حد منكم ما وافقش يديله نصيبه يلبسه في الجريمة. لكن عزيز بيه والمحامي كان عندهم رأي تاني لما عرفوا باسم سعيد الحقيقي، وقال له ساعتها ليه ما تظهرش واحدة اسمها شيرين وتوافق على البيع ويطيروا عم عبده من الوصية. وراحوا جايبين البنت ديت، وساعتها رستم خلى خطتهم تروح في حتة تانية واستغل الفرصة لما خرجت من أوضتها على صوت الفازة، ودخل أوضتها من النفق بتاع الأوضة وحط لها الخنجر في الأوضة بتاعتها. ولما اكتشف إن شيرين في الأصل عبارة عن ولد واللي هو يبقى سعيد، فقرر إن هو يخلص منه هو كمان علشان ما يوجعش راسه كل شوية، وبكده يبقى ضرب عصفورين بحجر واحد. كل اللي اتقال ده بقى اتقال على لسان علي وهو بيحكي الحكاية لعيال فؤاد، وختم كلامه وقال لهم أنا اكتشفت كمان إن عيال فؤاد باشا مش بس منهم قتالين قتلة، لا ده كمان فيهم النصابين. وقصده هنا على عزيز اللي جاب شيرين علشان ينصب بيها على اخواته. وفي النهاية كمال قبض على عزيز بتهمة التزوير، وبكده فاحنا ما تبقاش معانا غير نادية ونجيب، وهي دي الحاجة اللي فؤاد باشا حاول انه يخلي علي ياخد باله منها. وبالفعل علي قدر يكتشف خطتها هي ونجيب، وقبل ما يقسموا اي حاجة علي راح لهم وشرح لهم الخطة بتاعتهم مشيت ازاي علشان يبعدوا عنهم اي شبهات. وقال لهم ان الحكاية بدأت من وقت ما فتحنا الوصية، وكانت متضايقة جدا ان اسم عبده كان معاهم. فالحل كان ان نجيب يسرق الخنجر، ومن خلال السرداب اللي بيودي على أوضة الخدم يستفرد بعبده بعد خناقته مع ابنه ويخلص عليه، وبعدين يحاول يلبسها لكل اللي حواليه ويطلع منها كسبان. فرستم يتورط مع سعيد والخنجر اللي ما كانش عارف يعمل بيه ايه، وخلاهم يشكوا في عزيز اللي شاف نفسه ذكي وجاب واحدة تعمل دور شيرين. وعلشان يخلص منهم في ضربة واحدة خلى نادين توقع الفازة قدام أوضتها، وبعدين يدخل الأوضة من النفق ويحط لها الخنجر. وبكده يبقى خلص من عزيز وشيرين ورستم اللي لبس تهمة قتل سعيد، لأن في الحقيقة نجيب هو اللي خلص عليه. ولحد ما رستم راح يقابله كان مات. يعني دلوقتي نجيب متورط في جريمتين قتل اللي هم عبده وابنه. في المشهد الأخير نادية قررت تخلص من نجيب علشان تبقى قفلت الحكاية بالنهاية اللي هي عايزاها، وفي نفس الوقت محدش يشاركها في القصر. بس علي كان عامل حسابه وكان قايل لكمال بيه على كل حاجة، وبالتالي فكان موجود قريب منهم وسمع كل حرف اتقال، بجانب ان علي سجل كل دوت. فبالتالي اتقبض عليها وعلى نجيب. يعني تقدر تقول كده ان القصر اختار الشخص اللي يحميه وهو علي، وعلي اختار ناهد علشان يكمل معاه حياته. وبيخلص الفيلم. يا ريت لو الفيديو عجبك ما تنساش اللايك والاشتراك في القناة عشان نستمر في ملخصات تانية كتير. والسلام عليكم.